شيبسز ديمي غير حوت نثر. شيبسز ديمي غير حوت نثر. How noble is a town that has a temple. شيبسز نوبل ديمي سيتي غير under حوت نثر temple of God. شيبسز شيبسز ديمي دمي إي دمي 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 means city. Can it be the origin of Medina in Arabic, which means city or town? دمي Medina. دمي means city, and this is the alternative for the city. Two crossing streets and a circle. And غير under نثر حوت. حوت نثر is an expression which means temple of God. But for in the writing نثر, because it's God, becomes first as a kind of respectance. So شيبسز دمي غير حوت نثر. How noble is a town that has a temple or under a temple literally. شيبسز دمي غير حوت نثر أو غير حوت نثر. شيبسز دمي غري حوت نثر. شريفة هي المدينة في وجود المعبد, أو في شريفة كم هي شريفة هي المدينة تحت المعبد حرفيا, لكن المعنى شريفة هي المدينة في وجود معبد. شيبسز شريفة. شيبسز اس اس دمي دل مي دل مي إي دل مي إي دمي مدينة, ممكن تكون أصل مدينة. دمي مدينة وهو مخصص المدينة. غير تحت نثر حوت. نثر إله, حوت معبد. حوت نثر يعني معبد الإله, ده مصطلح, لكن طبعا نثر بتيجي الأول في الكتابة عشان الاحترام عشان ده إله. شيبسز دمي غير حوت نثر. نبيلة هي المدينة في محضر المعبد, في وجود المعبد. غير اللي هي معناها تحت تترجم يعني في السياق بمعنى بوجود في محضر. كم هي يعني جميلة هي المدينة عندما يكون بها معبد.